السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ویلکم ٹو زخرف القرآن چینل۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے پارہ نمبر 9 سورہ الاعراف کا رکوع نمبر 12 پڑھا۔ اب ہم رکوع نمبر 13 سے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والذین کذبوا بآیاتنا سنستدرجهم من حیث لا یعلمون وأملی لهم ان کیدی متین۔ اولم یتفکروا ما بصاحبهم من جنہ ان هو الا نذیر مبین۔ اولم یتفکروا ما بصاحبهم من جنہ ان هو الا نذیر مبین۔ اولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون۔ من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون۔ يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون۔ قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت عالم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون۔